الرسام وحيد نجيب يقدم اتجاهات الإصلاح الإداري والاستثمار في العنصر البشري، إرادة حقيقية مننا جميعا وتوجه رئيسي من رئيس الجمهورية السيد عبد الفتاح السيسي. أهلا بحضراتكم. خلال الفترة الماضية وتحديدا منذ انتخابات البرلمان 2025 محاولات مستمرة من فصائل في الوطن لقوى المال الفاسد أن تخلق الفوضى وتنفيذ مخطط إسقاط الدول مجددا. هذه الفصائل تعمل بشكل غير قانوني ومستمرة في خسائر وحجم مديونيات رهيبة، ومتشكل في أحزاب وجماعات وتنظيمات وغيرها في كافة مؤسسات وطننا الغالي مصر. بالطبع هذا الفصيل مرفوض مننا جميعا، وقدم أعضاء الجروب الشكاوي الإدارية بهذا الخصوص، وكذلك تم التعبير عن ذلك. وكان قرار القيادة السياسية بقيادة الرئيس الحالي السيد عبد الفتاح السيسي قرار حكيم للغاية. وأكد سيادته خلال اجتماع يوم الخميس 11 يونيو الجاري أن الدولة تسعى قدما لملف الإصلاح الإداري وما يرتبط به من جهود لتنمية رأس المال البشري وبناء قيادات قادرة على قيادة التحول المؤسسي والمجتمعي، بما يعزز من مكانة مصر إقليميا ودوليا. وجاء ذلك في اجتماع السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي اليوم 11 يونيو الجاري مع الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء، والفريق أشرف سالم زاهر القائد العام للقوات المسلحة وزير الدفاع والإنتاج الحربي، واللواء عمرو عادل حسني رئيس هيئة الرقابة الإدارية، والمهندس حاتم نبيل رئيس الجهاز المركزي للتنظيم والإدارة، واللواء محمد صلاح التركي مدير الأكاديمية العسكرية المصرية، والدكتورة سلافة جويلي المدير التنفيذي للأكاديمية الوطنية لتدريب وتأهيل الشباب. وصرح المتحدث الرسمي باسم رئاسة الجمهورية بأن السيد الرئيس تابع خلال الاجتماع الموقف التنفيذي لملف حوكمة التعيينات الجديدة بالدولة والترقيات والتعيينات في الوظائف القيادية، وذلك في إطار متابعة سيادته لمستجدات الإصلاح الإداري وما يرتبط به من جهود لتنمية رأس المال البشري وبناء قيادات قادرة على قيادة التحول المؤسسي والمجتمعي، بما يعزز من مكانة مصر إقليميا ودوليا. وأضاف السفير محمد الشناوي المتحدث الرسمي أن الاجتماع أكد أن تطوير الجهاز الإداري للدولة يمثل عملية متكاملة تشمل عدة محاور رئيسية، في مقدمتها تأهيل وتنمية العنصر البشري وتطوير البنية التحتية وإعادة تنظيم العلاقات الهيكلية والتنظيمية بين الوحدات المختلفة وفقا لطبيعة النشاط والتخصص. وفي هذا السياق تم استعراض ما يتعلق بتنفيذ عدد من مشروعات التطوير المؤسسي والتوسع في تطبيق أدوات التقييم الإلكتروني وتطوير آليات العمل والتأهيل، فضلا عن الاستثمار في العنصر البشري واختيار الكفاءات القادرة على الإدارة والتطوير وتحسين مستوى الخدمات العامة، وذلك بالتنسيق بين مختلف الجهات المعنية. وأوضح المتحدث الرسمي أن السيد الرئيس شدد في هذا الإطار على ضرورة مواصلة العمل لتطوير الجهاز الإداري للدولة بما يضمن تحقيق الكفاءة والفاعلية والقدرة على مواكبة متطلبات التنمية الشاملة، موجها سيادته بتعزيز ترشيد استخدام الموارد وتحقيق مستويات أعلى من الحوكمة والفاعلية المؤسسية، مع الاستمرار في تطبيق معايير الكفاءة والجدارة والشفافية في مختلف إجراءات العمل داخل الجهاز الإداري للدولة. ونتمنى دائما الأفضل لوطننا مصر. مصر
نصرنا هتعلى بينا لما نشبك ايدينا ونصبح على مصر. صبح على مصر على 1 3 3 أو 37 0 37.